ٹھیک وہ نا لائٹ جل رہی تھی اس کی. اللہ اکبر. اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. قل هو الله احد الله الصمد لم يكن له كفوا احد. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب الكبر وقنا عذاب الأشرار. آمين آمين آمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين اللهم اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا آمين ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا آمين ولمن علينا